دور نور زهير بالترحيب شنو؟ مرحب بترحيب بكشر. الله اكبر. واحلى ترحيب. لا مالاته مو؟ لا، هو باكل الوزارة من جوا، انا اقول لك اياها. الى الان. الى الان. النقل بيده. بيده. يا ربي. يعني انا اقول لك اياها من جوا هيك، حتى ما اقول لك يعني مو من فوق. يعني نقدر اقول هسه هيك بعاجل، اقول الاقتصادية لوزارة النقل تدار من السيد المحترم نور زهير. لا، مو هو وزارة النقل كم شركة بيها سكك وبيها نقل بحري وبيها خطوط جوية. يعني هو شنو دخله بالخطوط الجوية؟ صفر. شنو دخله بالنقل البحري؟ صفر. شنو دخله بالمطارات؟ كل شيء ما عنده. هو رجل وجوده في الموانئ. حلو. وجوده في الضريبة. علاقته بالفرطوسي ضرب من الضريبة بقى بالموانئ اليوم. علاقته بالفرطوسي شنو؟ بالسيد فرطوسي مدير الموانئ اللي ثبت اصاله قبل شهر تقريبا من السيد رئيس الوزراء. انت اليوم ناوي علي. ناوي علي. لا، مديرتك البصرة غير سيد. اي، مو هو انا ملف الفرطوسي هواي اخذ مني هواي، يعني صحيح. فتت بيه فوتات قوية وما وصلت النتيجة، يعني كل ما افوت كل ما اضرب كل ما هو يقوى وضعه، كل ما هو صحيح. يتثبت، كل ما كذا. اذا نقول اكو علاقة مباشرة، ما اكو كعلاقه مباشرة، لكن اكو كل واحد جار اقتصاديته وشاق طريقه لحاله، لكن هم في نفس المصب. هم بالموانئ. هم بالموانئ. طيب. يعني المالية الامبراطورية الموجودة في الموانئ اللي تدخل داخل الخزينة وخارج الخزينة.